ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. دي طماطم طبعا ربنا يقويني عليها، بس هقول لكم الاول جبناها غسلناها وشلنا الحته اللي في النص دي وحطينا ميه على النار. اقول لكم كده ايه بسرعه بسرعه. بصوا، غسلناها وشلنا الحته اللي في النص دي وحطينا طبق كده جميل كبير قوي فيه شويه ميه. اول ما يخشوا في الغليان او منزله الطماطم بتاعتي على قد ما الطبق يشيل لمده 10 دقايق واطلعها تتصفى. وهي لما تطلع تتصفى هتكمل بقيه طريانها، هتطرى معاكي اكتر. هتيجي تحطيها في الخلاط هتبصي تلاقيها كانك كنت مسبكاها على النار بقالها ساعتين ولا حاجه، زي صلصه المحشي كده. حاجه اقسم بالله جميله جدا جدا. المهم اليومين دولت انزلي هاتي طماطم. انا طبعا كان بقالي فتره بجيب نص كيلو، ما بجيبش كتير. ليه؟ لان عامله حسابي ان انا ان شاء الله في رمضان هجيب شويه طماطم حلوين. وبدل ما تنزلي كل يوم كل يوم هاتي حبه طماطم. الموضوع كله مش هياخد منك ساعتين بالظبط. وبعد ما تبرد زي ما قلت لكم، اما تطلعيها من الطبق وتبرد تقومي حطاها في الخلاط وتضربيها وتكيسيها زي ما انتم شايفين وتشيلها في الفريزر. في رمضان كل سنه وانتم طيبين تطلعي وتعملي منها، ما تكسليش. انزلي هاتي شويه طماطم واقعدي اتفرجي لك على اي مسلسل، هتبصي تلاقي نفسك خلصتي في ثواني اصلا ومش هتحسي بشغل البيت. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم.